صباح الخير، جمعة مباركة. بما أنها آخر جمعة في شعبان فكنتمنى ربي يسر لكم أموركم ويوفقكم ويحقق لكم أي حاجة كتمناوها. هاد النهار حاولت نفيق بكري، صليت طبعا، ومن بعد فطرت وبقيت جالسة واحد شوية في الطيغاس ومشيت قاديت شي امور اللي كانوا مازال كيتسناوني من نهار الخميس، اللي هي غرست الباربه كانت بقى شي حبات خاصهم يتغرسوا، ومن بعد ما ساليتها حاولت نقطع هذوك العريشات ديالها باش تعاود تكبر من جديد. وطبعا ملي غادي نسالي غادي نحاول نسقيها هي ونسقي كاع الورد اللي كاين. خرج حتى الجريطه الصغيره اللي كاينه قدام الدار اللي يلاه كنقادو فيها. تقريبا صورت المراحل كيفاش خدمناها ومازال فيها الخدمه بزاف، ما غاديش نشاركها معكم دابا حتى تتقاد كامله. دونك هنايا كاينه شجره ديال الحامض وديال البرقوق وديال الخوخ وكاين شويه ديال النعناع. من بعد ما ساليت دخلت ناكل الكسكسو. الله، واخا صراحه انا ما كيعجبنيش الكسكسو، وهذا النهار هذا بالضبط كليته حيت جا بنين بزاف بزاف. وطبعا وضروري يوم الجمعه كنقرا سوره الكهف. دائما كنقراها بشي بلاصه هادئه ولا فيها الطبيعه، كيعجبني بزاف. دونك هاد النهار بالضبط اختاريت انه نبعد بزاف بزاف. خديت القران وخديت اي حاجه كتخصني في القفه وقديتها في البيكالا ومشيت لواحد البلاصه بعيده اللي غتشوفوها معايا طبعا في لا فيديو. هنايا كنحاول نقاد طبعا كواليس اخر الفيديو ديال هاد اللقطه بالضبط. تقدروا تسناو حتى الاخير وتشوفوهم. فقديت الامور ديالي وتوكلت على الله. وهنا لقيت واحد المكان مميز اللي كان كيتسناني وجلست ودوزت فيه العشيه كامله. الفصل الوحيد اللي كنلقى فيه راسي واللي كيعجبني واللي كنرتاح فيه نفسيا هو فصل الربيع. كنظن ان هادو عنده علاقه مع تاريخ الولاده ولا الشهر اللي تزاديتي فيه، حيت ملي كنت صغيره وانا كنسمع انه الشهر اللي تزاديتي فيه ولا الفصل اللي تزاديتي فيه هو الفصل المفضل ديالك. ما عرفتش واش هذه حقيقه ولا لا. انا تزاديت في شهر 4 اللي هو هذا شهر ابريل. دونك كنظن عنده شي علاقه. كنحماق على شي حاجه سميتها الطبيعه، يعني واحد الدرجه كبيره ما كرهتش نسكن في العروبيه ولا نعيش في شي بلاصه بحال هكا ما هداياش الناس، غير الطبيعه والحيوانات والاشجار طبعا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا
شكون بحالي كان كيكره شي حاجه سميتها القهوه، ونهار ذاقها ولا شربها صافي ولا مبلي بها. عرفتو انا ما كنتش كنحمل شي حاجه سمعتي غير الريحه ديالها ما كنقدرش نشمها. فجأة سبحان مبدل الأحوال. ولكن صراحة كانت واحد السيدة صديقة الأخت ديالي هي اللي بلاتني بها. كتصايبها زوينة بزاف. واحد النهار قالت لي غير شربيها ذوقي. فمن هذاك النهار للآن صافي وليت ضروري خاصني نشربها من مورا الغداء. فكيف ما كتشوفوا الجو أكثر من رائع. يا سلام. انا قبل كنت كنخاف نجلس بوحدي، كنت كنخاف نخرج بوحدي، نخاف ندير اي حاجه بوحدي، ما كنستمتعش مع راسي بوحدي. ولكن تقريبا هذه عام جربت انه نكون بوحدي في اي حاجه، ولقيت صراحه السعاده الحقيقيه هي انك تكون بوحدك في العالم. ماشي دائما طبعا، ولكن في اغلب الاوقات. يعني مثلا ما تكونش معول على شي حد، ديما خرج استمتع بالوقت ديالك. باقي خاصني نجرب حاجه واحده هي نسافر بوحدي. دونك صراحه متعه كبيره كبيره في انك تكون جالس مع راسك وتستمتع بالاجواء كامله بوحدك. جربوها وردوا لي. فدازت عندي صراحة العشية زوينة بزاف، خديت فيها واحد الطاقة إيجابية كبيرة، استمتعت بالوقت، حسيت براسي فرحانة من الداخل. دونك هذا هو النهار داز عندي بحال هكا، ومن أحسن الأيام دازوا عندي صراحة. كنكون وصلنا للنهاية ديال لا فيديو. كنتمنى يكون عجبكم وكان خفيف على القلب ديالكم. وبما انه حنايا على ابواب رمضان، بغيت نستغل الفرصه ونقول لكم كاملين واحد واحد رمضان مبارك كريم، يدخل عليكم بالصحه والسلامه والسعاده باي حاجه كتمناوها. واللي فقد شي واحد عزيز الله يرحمه. فنخليكم وعلى امل نتلاقى بكم في القريب العاجل. لاباس؟ الحمد لله. كلشي مزيان؟ لاباس كلشي بخير كلشي مزيان؟ كيف غادا مع داك الطرز ديالك وداك الشيء؟ الحمد لله مزيان. الله الا عجبنا داك الشيء والله. شكرا بزاف، بارك الله. كنتمناو لك التوفيق. امين ربي الله يسخر. يخليك. نهارك مبروك. نهارك مبروك. وربطي مزيان يلا صافي سيري باش تعرفي راسكم